السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نشوفوا هميزات ديال كازيون اللي جايبين بالنسبة لنهار الخميس 19 يونيو الى غاية 25 يونيو. جايبين هاد التلفازه اللي الثمن ديالها 3199 درهم اللي هي 63980 ريال. بالنسبة لدراجه هوائية للاطفال راه كاينه في جوج الالوان، كاينه في اللون الاحمر وفي اللون الازرق، والثمن ديالها داير 499 درهم اللي هي بالريال 9980 ريال، يعني راه كانت كدير 799 درهم ونقصوا منها. هاد الثلاجة الصغيرة من la marque كينز الثمن ديالها داير 799 درهم اللي هي 15980، وكانت كدير 1299 درهم، يعني راكم غتوفروا 500 درهم. هاد الصفيحه ديال الغاز من ال inox الثمن ديالها داير 489 درهم اللي هي بالريال 9780 ريال، وبالنسبة للابعاد الطول ديالها 50 والعرض 30. بالنسبة لل aspirateur هاد المكنسة كهربائية الثمن ديالها داير 249 درهم اللي هي 4980 ريال وفيها 1500 واط. مصباح ليلي الثمن ديالو داير 20 درهم 400 ريال. بالنسبة لهاد المنشفه الثمن ديالها داير 9 دراهم 180 ريال. بالنسبة لهاد القارورات ديال الزاج الثمن ديالهم داير 14 درهم اللي هي 280 ريال، وكيهزوا 415 مليلتر، وكاينين في الوان مختلفة. بالنسبة للقوالب المثلجات الثمن ديالهم داير 25 درهم 500 ريال، وفيهم 6 وكاينين في جوج ديال الالوان. بالنسبة للمنشافه، بالنسبة للفوطه الابعاد ديالها طول 60 والعرض 40، والثمن 18 درهم اللي هي 360 ريال. بالنسبة للزربيه الطول ديالها 120 سنتيمتر والعرض 60 سنتيمتر، والثمن ديالها داير 69 درهم اللي هي بالريال 1380 ريال. عندنا داك ال pinceau اللي كندهنو به و spatule الثمن ديالهم داير 8 دراهم اللي هي 160 ريال. بالنسبة les plateaux الثمن ديالهم داير 20 درهم 400 ريال. بالنسبة للسلوم الثمن ديالو داير 179 درهم هي بالريال 3580 ريال، وفيه 4 ديال الدرجات. بالنسبة لل boîte ديال طورنوفيس الثمن ديالها داير 20 درهم 400 ريال. بالنسبة لهاد قفاز التنظيف الثمن ديالو داير 20 درهم 400 ريال. بالنسبة لل serviette منشفة الفوطه الثمن ديالها داير 20 درهم 400 ريال، وبالنسبة للطول 45 والعرض 40 سنتيمتر. بالنسبة لرافعه سيارة الثمن ديالها داير 89 درهم اللي هي بالريال 1780 ريال. مكوات بالبخار الثمن ديالها داير 179 درهم اللي هي بريال 3580 ريال. كانوا هادو هما اهم العروض اللي غادي يجيبوا كازيون نهار الخميس. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش انكم ديروا like وتبارطاجيو.